صدق المثل اللي قال اتقي شر الحليم إذا غضب. بس يا ترى هو كان فعلا حليم؟ اخوات بيتنمروا عليه، أب غايب من حياته أصلا، أم تتحكم في كل خطوات حياته، من طفل انطوائي هو حرفيا ملطشة اخواته لأشرس شخصيات سوريا، طبيب العيون الرايق اللي حرفيا ملوش في حاجة أصبح رئيس كده بالصدفة. اتقال في نسبه قصص وحكايات، لكن الله أعلم بالحقيقة. سمعنا كتير عن أفعال من عائلات أفعالها تشيب، لكن كل ده حكاية، واللي شفناه في صدنايا حكاية تانية خالص. لو مهتم تعرف عن الشخصية المركبة المعقدة، قول زي ما تقول، اللي قلبت حياة شعب كامل بالشكل اللي احنا شفناه ده، كمل معايا الحلقة. فخلينا نشوف أصل الحكاية. معاكم سميرة عبد الغني، ودي قناة اقرأ لي كتابا. في عائلة الأسد، بشار كان الابن التاني اللي حرفيا ما كانش مهتمين أبدا لا بتربيته ولا بتعليمه بالطريقة اللي يصبح بيها حاكم لبلد، على عكس تماما أخوه باسل اللي كان كل الاهتمام مهتمين بباسل جدا، على أساس إن هو الحاكم التالي للبلاد، مفيش كلام ومفيش أي تفاوض في الموضوع. أما بشار فكان هو الابن اللي مسافر وبيدرس طب عيون، وما كانش فيه أي اهتمام بأي تفاصيل لحياته على اعتبار إعداده لحاكم لسوريا. كل الفترة دي وبشار عايش حياته على أكمل وجه، بيكمل دراسته وعايش حياته كمراهق، مفيش أي حاجة في دماغه أبدا، لحد ما تحصل الحادثة اللي تقلب كل موازين العيلة. مجرد حادث سير يخلي كل التخطيط يتنقل من باسل لبشار، وبعدها نشوف الشخصية اللي كانت عكس تماما أي حاجة ليها علاقة بشخصية بشار الأسد الحقيقية، وهو الشخص الانطوائي منزوي اللي ملهوش في اي حاجة حرفيا، اللي دايما اخواته شايفينه الشخص الضعيف اللي بيسخروا منه طول الوقت. في 11 سبتمبر 1965 اتولد تاني ابن لأنيسة مخلوف وحافظ الأسد، أو صلاح جديد، وده اللي بتقوله أغلب المصادر اللي بتشكك أصلا في نسب بشار لحافظ الأسد، وده على حسب الكلام اللي بتقوله كتير من المصادر، واللي بالمناسبة هسيبها لكم في الوصف تقدروا تشوفوها في أي وقت وتحكموا انتوا في الموضوع. بشار اتولد في عيلة كانت متحيدة جدا في التوقيت ده، وشبه ما كانش ليها أي مكانة اجتماعية، وده لأن في سوريا في التوقيت ده كانت الطائفة العلوية اللي بينتمي ليها بشار شبه ملهاش لازمة بشكل كبير، وده لأنها كانت من الطبقات الفقيرة جدا في المجتمع السوري في التوقيت ده، واللي كانت متحيدة كده في منطقة في غرب سوريا. أهم خطوة حصلت في حياة عائلة الأسد بشكل كامل هي الخطوة اللي خدها حافظ الأسد لما بدأ كده ياخد وضع أو مكانة في وسط حزب البعث. شخصية الأسد الأب من الشخصيات اللي بدأ يصعد نجمهم في الفترة دي بدعمه لحزب البعث، لكن الشخصية اللي كانت أعلى منه في المكانة هو صلاح جديد، واللي كان شبه الحاكم الفعلي للبلد في التوقيت ده. يوصل هنا ل 1966، يعني بعد سنة واحدة بس من ولادة بشار، هي نفس الوقت اللي تقلد فيه حافظ الأسد منصب وزير الدفاع، وده كان عن طريق صلاح جديد اللي هو كان أعلى منه في المنصب، يعني نقدر نقول كان حاكم لسوريا وقتها. واللي كتير من المصادر اتكلمت عن العلاقة المشكوك في أمرها ما بين أنيسة مخلوف وما بين صلاح جديد، واللي نتج عنها بشار الأسد، وده اللي هسيبه لكم في المصادر اللي تقدروا تطلعوا عليها في أي وقت. واللي أكدت عليه المصادر إن نفس العلاقة دي شبه كانت السبب في ارتقاء حافظ الأسد لمنصب وزير الدفاع أصلا، لكن الحقيقة فين ورا كل ده؟ الله أعلم. عشان بعدها ب3 سنين، يعني 1970، يختفي تماما صلاح جديد من الشاشة ومن الدور اللي كانوا بيلعبوا، ويظهر حافظ الأسد، واللي يفضل متقلد المنصب ده لحد سنة 2000. وهنا حافظ يحاول يخفي صلاح جديد تماما وكأني ما كانش ليه أي أثر. حافظ كان ليه تاريخ صعب جدا مع منطقة حماة الموجودة في سوريا، واللي التاريخ شاهد عليها، واللي عمل فيها أفعال يعني مفيش داعي لذكرها، لكن مجرد ما تكتب حماة عام 1982 على اي منصة تعمل فيها سيرش، هتلاقي كتير من الافعال اللي حرفيا لا تمت للانسانية باي صلة، ومفيش داعي لذكرها هنا في الحلقة. لكن كل اللي نقدر نقوله ان اللي حصل في صدنايا لا يقل عن اللي حصل في حماة من والد بشار الأسد. من شابه أباه فما ظلم. بشار هو ما بين 5 إخوات لحافظ الأسد، منهم باسل وماهر وبشرى،
لكن بشار هو الابن اللي ما كانش في الحسبان ابدا ان هو يتولى اي مناصب سياسيه، لدرجه ان هو اصلا بعد ما خد الشهاده بتاعته بدا ان هو يسافر لبريطانيا عشان يدرس طب العيون. خلص دراسته في جامعه دمشق، خد شهادته، سافر بريطانيا عشان يدرس وقتها الطب. يعني راجل مسالم جدا واليف وملوش في اي حاجه. التحق بجامعه ويسترن عشان يدرس طب العيون، وعلى حسب المصادر انه كان سعيد جدا بالحياه دي وبيمارس حياته بكل طيش وملوش في اي حاجه. يعني كان عايش حياته بالطول وبالعرض. هناك في بريطانيا قابل زوجته المستقبليه وهي اسماء الاخرس، واللي هنحكي عنها كمان شويه. في بريطانيا اتعرف بشار على اسماء اللي كانت بتدرس علوم الكمبيوتر في جامعه كونغر كوليدج، وبعد كده بدات تدرس ماجستير في اداره الاعمال في جامعه هارفارد الامريكيه. يعني نقدر نقول ان حياتها كانت واخده اتجاه تاني خالص، ونقدر نقول ان حياتهم لو استمرت بالشكل ده بنسبه كبيره هتاخد منعطف مختلف تماما عن الواقع اللي حصل فعلا. حافظ الاسد والعيله كلها مرتبه نفسها على ان باسل الابن الكبير هو اللي هيجي، وهو اللي العيله بتهيئه وبتاهله عشان ياخد منصب بعد والده. يعني كان بيدرس الهندسة، كان بيحب الفروسية، كان بياخد ألقاب ومناصب، أي حاجة ليها علاقة كده بالشجاعة والفروسية، حاجات اللي ليها علاقة بأن الشخص ده بيتأهل أنه يكون قائد أو حاكم لدولة. ونوصل لعام 1994 وهي السنة اللي غيرت حياة بشار رأسا على عقب. بتتحول هنا حياة بشار من الشخص اللي كان محل سخرية حرفيا من كل اخواته للشخص اللي بيأهلوه عشان ينقذ العيلة بعد وفاة اخوه الكبير باسل. يبدأوا هنا يستدعوا بشار من بريطانيا، خلوه يلتحق في الجيش، يحاولوا يلمعوه كده وينجموه على المستوى الإعلامي بحيث ان هو يبتدي يظهر في الصورة. لكن كانت على الناحية التانية اخته بشرى، واللي دي بقى ليها حكايات وقصص تانية كتير قوي وبتعمل على حكاياتها افلام، لكن خليها لوحدها دلوقتي، مش محل كلام عن قصصها وحكاياتها. كانت هي اللي بتتمنى انها تاخد المنصب ده بطريقة او باخرى. يموت حافظ سنة 2000، لكن تقابلنا مشكلة بسيطة قد كده، وهي ان الحاكم وقتها في سوريا كان لازم يبقى عنده 40 سنة، لكن بشار وقتها كان عنده 34. زي ما قلنا هي مشكلة بسيطة قد كده، غيرها ويبقى بشار الأسد هو الحاكم الفعلي للبلاد. بعد كام شهر كده من المنصب الجديد اللي أصبح بشار فيه يتجوز أسماء الأخرس، واللي من طريقتهم وأسلوب كلامهم المنفتح اللي مليان ثقافة ووعي كده يقولوا إن البلد هتدخل في حالة يعني من الوعي كده ومن الانفتاح اللي هيكون ليه عوائد محترمة جدا على سوريا وقتها. لكن الأمل الكبير قوي ده ما استمرش لفترة طويلة. يبتدي يظهر رامي مخلوف على الساحة، واللي هو ابن خالد بشار، ويقوم ببعض الإجراءات الاقتصادية كده اللي أزعجت كتير من السوريين في التوقيت ده يحصل في 2001. نوصل ل 2003 وهو الوقت اللي يحصل فيه أزمة العراق. يحصل هنا الاضطرابات ما بين سوريا وأمريكا بسبب رفضهم للي كان بيحصل وقتها. نوصل ل 2005 اللي اتهم كده بشار مباشرة انه سبب اساسي في اللي حصل مع رفيق الحريري، واللي من بعدها صعد نجم حزب الله في لبنان. هل نقدر نقول مثلا ده بسبب ارتباط بشار بالفئة اللي هو جاي منها اصلا واللي هي العلويين في الاساس؟ كل واحد يقدر يفكر في الموضوع بطريقته. ونوصل هنا ل 2010 والقصة المأساوية اللي حصلت مع بائع الخضار البو عزيزي، ومن بعدها التاريخ الطويل اللي حصل ما بين الشعب السوري وما بين بشار لحد 2024. ونوصل هنا ل 2013 وهو الوقت اللي حرفيا بشار وصل فيه الجنون لأعلى مستويات، ولما ابتدى يستخدم الكيماوي يتصرف بأفعال كده يعني مفيش داعي لذكرها. كلنا كنا متابعين الأحداث دي وشايفينها، لكن يطلع هنا بشار بكل بساطة ينفي كل الكلام ده وإنه عمل كده أصلا. واللي يدعم موقف بشار هنا أكتر هو التدخل الروسي في التوقيت ده بالأخص، ودعمهم القوي جدا لبشار في الوقت ده. وبعدها تيجي 2018 ل 2020 واللي بيحصل فيها كده زي توزيع للكعكة، كل جزء كده يبتدي يهتم بالجانب اللي من مصلحته ان هو يهتم بيه. وفي النهاية مين اللي كان مغلوب على أمره في الوضع ده؟ هو الشعب اللي كان ما باليد حيلة، واللي كان بيتم تقاسمه ما بين الأطراف المتنازعة. هنا بيبتدي يستعيد ثقته بنفسه أكتر، خصوصا بعد ما بدأت سوريا
تاخد وضعها في جامعة الدول العربية في 2023، تبتدي الأمور يعني شبه نستقر على إن خلاص هو ده الواقع فهنتأقلم معاه. لكن بشكل أو بآخر تيجي أحداث 17 أكتوبر 2023 اللي حصلت في غزة ويكون ليها أثر في الأحداث اللي بتحصل في سوريا بشكل ما، وتبتدي هنا مكانة بشار تتراجع كده واحدة واحدة، توصل لفجر 8 ديسمبر 2024 عشان يختفي تماما بشار من الساحة، ويبتدي الناس يكتشفوا صدنايا واللي حصل فيها وكل المآسي اللي اكتشفوا الناس إنها بتحصل في المكان ده، واللي طبعا مفيش داعي لذكرها لأنها اتذكرت كتير جدا في الفترة اللي فاتت. وينتهي تماما عهد الأسد مع سوريا، لكن تبدأ قصص وحكايات كتير لسه ما نعرفش عنها حاجة. كده أكون شاركت معاكم أصل حكاية طبيب العيون أو السفاح زي ما بيتقال عنه، وما ننساش ندعي لإخواتنا في سوريا ربنا يوفقهم للي في خير ليهم بإذن الله. ولو عجبك المحتوى يا ريت تشاركه مع غيرك وتدعمه، وأشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.